صلوا على المختار أحمد إنه أذكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك